السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير واحسن حال. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم يا رب. يا رب كده يجعل ايام كلها عيد وسعادة وفرحة. النهارده بقى اول يوم العيد، يا رب كده تكونوا صليتوا العيد وقضيتوا كده وقت حلو. طبعا انا كنت همشي قبل العيد وهسيب الشقة وهمشي يعني، وعلى اخر لحظة يعني قررت ان انا خلاص مش همشي. ترويق العيد عندي كان متأخر شوية. الكلام ده بقى كده فرش العيد والحاجات دي كلها كانت يوم الوقفة بعد الفطار يعتبر، بعد الفطار يعني المغرب وكده. انا كنت مروقه ومنضفه وكده، بس كان واقف على الفرش. فحبيت ان انا اعمل معاكم كده روتين يوم الوقفه اللي هو بعد فطار المغرب. فرشت كده السرير بالمفرش الحلو ده. انا بحب دايما كل عيد ان انا اطلع مفرش جديد او ملايه جديده وكده، بحيث ان انا احس ببهجه العيد واستقبل العيد كده بحاجه جديده. جربت بقى بريكس دوت في المسيح، بجد تحفة. ريحة ولمعان للسيراميك وبجد تحفة جدا. بيستخدموا بقى في تلميع السيراميك في المسيح، في كمان البوتاجازات، عزكم الله، تنظيف الحمام وكده. بجد تحفة جدا. النوع ده كان بالصنوبر، ريحته جميلة كده وبتفضل شوية في المكان. بتدي احساس كده بالنظافة والانتعاش. واهم من ده كله ان هو منتج مصري عشان نبعد عن المقاطعة وكده. انا فرشت ملاية السرير الاول، وبعدين قلت امسح الارض عشان اطلع من الاوضه بقى مبقاش رايحه جايه واعمل كده علامات في الارض. وطلعت منها وسبتها بقى تنشف براحتها، وبعدين هفرشها بالسجاد وكده. دخلت بقى اوضه الاطفال كمان، كنت فرشت كده ملاية السرير الاولاني اهو، وهفرش كده الملاية التانية برضو. الملاية دي جديده، اول مره افرشها. انا زي ما انتوا عارفين ان انا هما كام ملاية كده بعلق عليهم، وفي كل مناسبه كل عيد، اي مناسبه كده حلوه اقوم مطلعه ملايه جديده. بحس ان انا جددت كده وعملت تغيير في المكان، وادتني كده احساس حلو قوي وبهجه. عملت نفس النظام برضو، فرشت ملايات السراير. وكمان قبلها كنت ملمعه ظهر السرير كده والشباك والدولاب والكومودينو وكل حاجه ملمعاها في الاوضه. وبعدين بمسح بقى الارض واسيبها تنشف براحتها. يعني انا بفرش الاول الملايه، بعد كده امسح الارض عشان اطلع من الاوضه مبقاش رايحه جايه وانا بفرش وكده. طبعا كنت مسحت الاوض كلها وسبتها بقى تنشف. طلعت كده على الطرقه وبرضو اديت لها مسحه كده حلوه، بحيث ان انا ارجع لاول اوضه مسحتها افرشها، وابدا كده بالترتيب اكون كمان الطرقه نشفت. عايزه اقول لكم ان بعد ما فطرت المغرب حسيت ان انا في دنيا غير الدنيا. انا مش فاهمه حاجه من اللي بتحصل، زي ما يكون بجد في حاجه حصلت لي كده نزلت على دماغي. انا لا شايفه ولا فاهمه ولا سامعه، مش عارف، مش مركزه خالص. فدخلت عملت كده المج دوت قهوه باللبن، قلت كده تفوقني شويه وتديني طاقه، لاني كنت حاسه ان انا مهبطه جدا ومهمده ومش قادره ان انا اكمل بصراحه. وكمان اليوم ده كان الجو حر قوي فيه، وشغالين بالنهار واحنا صايمين. وطبعا اليوم طويل في الصيف وكده، المغرب بيأذن الساعة 8، فاليوم كان طويل. فعملت كده كوباية القهوة باللبن دي. وكمان طلعت مج كده جديد حلو، كان جاي لي هدية عليه شكل قلب كده وشكله مبهج كده للعيد. فكنت شغالة بقى كده في المطبخ وانا جنبي كده القهوة باللبن بشرب منها. في الوقت ده انا كنت خلصت الشقة كلها وفرشتها وكله تمام. بخلي بس المطبخ كده في الاخر، بحيث ان انا اكون اي حاجة في الاوض لميتها في المطبخ، مثلا ازايز بقى، كوبايات، اي حاجة كده بروح موديها المطبخ. وغاسلة بقى المواعين كلها في الاخر، وملمعة كده الدنيا البوتاجاز ومسحة الارض وفرشة المطبخ وخلاص. بس حسيت ان انا محتاجة اغسل الرخامة كده غسلة نظيفة، ان كان بقالي كام يوم كده ما غسلتهاش. والحيطة كمان اللي وراها. ف وكمان كنت عاملة عصير، فحسيت ان هو طرطش كده على الحيطة شوية. فشلت الحاجة على الرخامة كده على السريع وغسلت الحيطة اللي وراها والرخامة كلها. بصوا الكونار اللي في الرخامة من بره ده، اي عروسة بتجهز لسه مطبخها او حد بيجدد وكده، لازم تعملوا الكونار اللي بره دوت الحرف ده، بحيث ان انتوا تغسلوا الرخامة براحتكم وتدلقوا مية براحتكم. المية ما تنقطش على المطبخ نفسه ولا تنزل في الارض وكده. فبجد دي حركة حلوة جدا، لو حد عايز يعمل مطبخ لازم يعملها، او هيجدد رخامة يعني. هخلص بقى تلميع الرخامة كده واشيل الصابون ده كله، ارص الحاجة كلها مكانها تاني، واخش بقى اخد شاور العيد. يعني بصوا بقى منتهى الاحساس اللي انت عايش اللي في الدنيا لما خلاص الشقه كلها كده، وتخش تاخدي شاور كده تلبسي بيجامه العيد يوم الوقفه كده بالليل. والله العظيم بجد دي فرحه العيد. فالمهم يعني عايزه اقول لكم حاجه كده في الاخر، افرحوا بالعيد. ما تحسوش نفسكم ان هي ايام عاديه، لا انتوا اعملوا بهجه للعيد في بيوتكم. فرحوا ولادكم حتى لو بحاجه بسيطه، والله جيبوا شويه بلالين كده وانفخوها وارموها في الشقه. علقوا زينه حتى لو بسيطه، المهم افرحوا بالعيد يعني، وحسوا كده ببهجه العيد. مش هطول عليكم اكتر من كده، هنزلكم بقى جولة في الشقة كده بعد الفرش والمعطرات والروايح الجميلة كده الفيديو الجاي. ما تنسوش بس اللايك واشتراك في القناة وتعليق حلو زيكم. مع الف سلامة يا حبايب قلب، في حفظ الله. كل سنة وانتم طيبين وفي اسعد حال يا رب. وربنا ينصر اخواتنا في غزة كده، ما تنسوهمش في دعائكم.